يلا ما لقينا حتى بنانه ماشي مشكل، المهم هي الدورة والتجربة الزوينة. شوفوا قرعه قديمة وفيها شي ورقة لداخل، يمكن تكون خريطة ديال شي كنز كبير. اوف هادشي قاصح ومسدود مزيان، ولكن والو ما يغلب كيكون مغامر. تحلات. يلا نشوفوا شنو السر اللي كان مخبي هنا. يا سلام، الخريطة ديال الكنز بصح. OK اصحاب، الخريطة كتقول باللي الطريق كيبدا من حدا هاد الصخرة الكبيرة. ها هي. هادشي كيخلع شوية ولكن البطل ما كيخافش. بسم الله، بشوية بشوية، واعر. صافي دزنا، نجحنا. يلا نكملوا الطريق. اوف هاد الغابة كبيرة وعامره بالاسرار، كل مرة كنسمع صوت جديد. اوه اخيرا لقيتوها. OK دابا وصلنا للحظة الحاسمة هذه ديال الخدمة. شنو هاد الصوت وهاد الضوء؟ اصحاب ما قادرش نصدق، واش ندوقها؟ خاصني ندوقها، خاصني ندلكم هذا. شنو هادشي؟ بحال النجوم ولكن تحت الارض. واش انا كنحلم؟ شعشعشت. سمعتوا هادشي؟ بحال شي غنية، شي صوت زوين وهادي. هاد البلورات هي اللي صنعت البنانه الذهبية. كانت بنانه عادية. هاد الكهف هو المصدر ديال السحر كله. الرؤية وراتني السر. دابا عندي فكرة. ألا لا البلورة، واش تقدري ديري نفس السحر مع هاد التفاحة؟ يلا نجربو. الضوء قوي بزاف. شنو وقع؟ التفاحة مشات؟ لا. شوفوا تبدلات، ولا التفاحة ديال البلور ماشي ذهبية، بلوريه. شنو المعنى ديال هادشي؟ خاصني نعرف، خاصني نفهم السر ديالك. واو الضوء تخرج، الضوء. شوفوا هاد الجزيرة كتبان غريبة وفيها شي سر كبير، ما عرفتش شنو كاين تما، ولكن خاصني نمشي. المغامرة يلاه بدات. OK دابا خاصنا نلقاو طريق الخروج. لقيت الحل. هاد التفاحة ماشي غير خريطة، هادي GPS سحري. خوتي كنحس براسي تبدلت، خصني نشوف شي حل باش نرجع للصورة ديالي الحقيقية. خوتي الا عجبكم هذا المحتوى واش نكمل، حيت راه مازال جايين مقاطع طويلة وحسن من هادي. كتبوا لي شنو رايكم في التعليقات.